قصيدتنا اليوم لشاعرنا امرؤ القيس، وهي بعنوان أيا هند لا تنكحي بوهة. يقول فيها: أيا هند لا تنكحي بوهة، عليه عقيقته أحسبا، مرسعة بين أرساغه، به عسم يبتغي أرنبا، ليجعل في رجله كعبها، حذار المنية أن يعطبا. ولست بخزرافة في القعود، ولست بطياخة أخدبا، ولست بذي رثية إمر، إذا قيد مستكرها أصحبا. وقالت بنفسي شباب له، ولمته قبل أن يشجبا، وإذ هي سوداء مثل الفحيم، تغشى المطانب والمنكبا.